الواقي الشمسي اللي كديري نصحيني به، الله يجازيك بخير، عييت نطلبك، سمحي لي لما شفتش ال commentaire ديالك. l'écran اللي كندير غزاله وزوينه، ها هي غنوريها لكم ايفولين. ها نتوما سكرينيوها البنات، سكرينيوها، ها نتوما كتبان لكم ايفولين invisible. شوفوا غنقول لكم واحد النصيحة، شوفوا احسن écran ديروا البشرة ديالكم باش ما يجيكمش الحبوب وما يجيوكمش les taches، l'écran تكون invisible ماشي teintée. انا هذه سمعتها من دكتور والله العظيم وتبعتها، وكانوا ناس صحاباتي وجاراتي كيديروا l'écran teinté وجههم كيتعلق وكيخرج الحبوب. اما ملي كديروا l'écran invisible كتبقى البشرة نقية، كديروا l'écran يشربها الوجه وتاخذوا شي fond de teint، اي fond de teint، ولكن دائما كنصحكم البنات والعيالات خذوا ال fond de teint من ال para، خذوا شي حاجة مزيانه، ما تقتصديش على وجهك، راه الوجه هو كلشي، واخا الثمن شوية تكون زايد ماشي مشكل، كتدي لك بزاف وكتحطي على وجهك حاجة اللي مزيانه. l'écran هي هذه غزاله بزاف، كتخلي الوجه رطب anti-taches. ها نتوما البنات هي invisible، شوفوا ها نتوما شفتوها غزاله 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 بزاف البنات. ضروري l'écran ماشي غير الصيف، سمعوا لي مزيان، l'écran الا بغيتو البشرة ديالكم ما تشرفش دغيا وتبقى البشرة ديالكم زوينة وتحتفظوا عليها. l'écran انا راه كي كنفيق في الصباح ما نكذبش عليكم كنتوضا باش نصلي نشف وجهي l'écran، الشتا والرعد l'écran، كطيب حيت كطيبوا في الدار، حيت كتنشري في البالكون، حيت كتطلعوا للسطح، دائما كنقوليها لكم راه في الدار غير البخار، كتغسلي الماعن بالتيد وجافيل، داك جافيل طار لك على وجهك مشكلة. حماية فيها عالية. شوفوا البنات ما عرفتش واش غيبان لكم الفرق ولا لا، ها انتم ها هو واحد النص، ها هو واحد النص. حتى لا درتو شي fond de teint ولا كانت عندكم شي مناسبة يبقى الوجه رطب، ماشي مقبص ماشي مكمش. l'écran غزاله البنات، فيهاش ريحه، فيها لا ريحه لا حتى شي حاجة. البنات سكرينيوها الله يرضي عليكم، ها انتم ها هي انا كنقربها لكم، سكرينيوها باش حتى البنات ياخذوها والعيالات. ضروري ديروا l'écran واخا في البرد واخا الشتا واخا في الدار، الا بغيتي البشرة ديالك صبر معاك وتبقاي ان شاء الله واخا تكبري كتبقى البشرة. شوفي يكذب عليكم الكاذب، راه والله العظيم كل ما تهليتي كل ما البشرة ديالك ما تهرمش ما تشرفش ما يجيوهاش les taches، حتى الا كانوا les taches ما كيتزادوش. كاينه في الصيدلية وفي ال para، حتى الثمن ديالها زوين بزاف وكتدي لكم، ديروا غير شوية لوجهكم تبعوها وردوا عليا. l'écran ديالي هي وريتها لكم صافي ناشطة. اسم ديال الجيل ديال الوجه والواقي الشمسي اللي عندك، شكرا واخا مرحبا. ها هو ايفوليم. ايفوليم علاش ايفوليم؟ حيت كيخلي البشرة مطلوقه، وكل ما كانت البشرة مطلوقه والوجه رطب، وكنرطبوا في الليل ضروري، راه عنده حتى الكريم ديالو اللي كنديرو بالليل. شوفوا راه ضروري نديروا الوصفات بالنهار، وضروري تعالجوا ونديروا كريمات زوينين، نغسلوا وجهنا بجيل يكون مزيان، gel liquide. كل ما غسلتو ب gel liquide هكا سائل، الا فيكم les taches ولا الحبوب كيسهل عليهم يمشيو. علاش؟ حيت كتكون البشرة رطبه رطبه، اي حاجة كنديرو غير gommage كيبدا يتحيد داكشي. كاينين الناس اللي عندهم les taches وحتى الاثار ديال الحبوب غير من الفوق، يعني دغيا كيحيد، دغيا يحيد مع الغسيل، دغيا يحيد. و l'écran حتى هي ايفوليم، ها هي البنات سكرينيوها، ها هي l'écran اللي كندير غزاله بزاف زوينة، كتبيض حتى البشرة كتفتحها، غزاله غزاله بزاف. البنات ما تسمعوش البرد والجو ديال الشتاء ما نديرش l'écran، كنقول لكم فيقوا في الصباح قولوا بسم الله، توضاو باش تصليو و l'écran، توضاو صليو و l'écran ضروري. عاد ديري الفطور، عاوتاني غسلي يديك باش ديري الفطور، لان l'écran ضروري اي حاجة خصكم تغسلوا يديكم. l'écran ديروها لوجهكم في الدار، ديروها حيت كتنشري، حيت كطلعي للسطح، حيت كيدق عليك شي واحد كطلي من البالكو، الشمس كتضربك، بالخصوص الا كنتو كديروا شي كريمة اولا كديروا وصفات اولا هذا، راه ضروري تحمي وجهكم، حيت الا كنتو كديروا شي produit les taches اولا شي حاجة طليتي من الشرجم اولا طلعتي للسطح وما دايراش l'écran ديالك، التشويطه هي هذيك. ولكن l'écran يديروها دائما الناس اللي كيديروا الوصفات، اللي كيديروا الكريمات، اللي ما كيديرش ضروري l'écran. واقي الشمسي ضروري ضروري، بغيتو البشرة تحافظوا عليها، واخا نكبروا واخا نهتروا ونشرفوا نبقاو شوية شاد. شوفوا بحال دابا الناس اللي كتاكل زيت العود، شوفوا جدودنا ووالدينا كانوا كياكلوا زيت العود، زيت الزيتون مزيان، باقيين شادين. الناس اللي تابعين على داكشي ديال هكا دغيا كيهرموا، دغيا الركابي كيعياو، دغيا كيمرضوا. داكشي علاش الوقاية خير من العلاج. نتهلا راه الزمان يجر وحنا نجرو. البنات انا غادي نقول لكم ملي كناخذهم من ال para، لان علاش ال para؟ ال para كيكون شوية ناقص، المهم هما كاينين في الصيدلية وال para، خذوهم البنات جربوهم بعدا، وعاد ديك الساعة ردوا عليا، وانا متاكدة غترجعوا ثاني تردوا عليا كيف دائما الحمد لله.